السلام عليكم أعزائي المتابعين. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. في هذا الفيديو إن شاء الله غنجاوبوا على واحد السؤال كيتطرح بزاف في الاختبار الشفوي لممارسة التعليم تخصص فرنسية، ألا وهو الإجابة على السؤال المتعلق بمستجدات التربية والتكوين بالفرنسية. الإجابة على السؤال المتعلق بمستجدات التربية والتكوين أو الجديد الذي أتت به الذي ديال نظام التربية والتكوين باللغة الفرنسية. حيتاش أنا شخصيا سولوني هذا السؤال في الاختبار الشفوي، قالوا لي يعني دولي لنا على أهم المستجدات التي عرفها المغرب بالفرنسية. الأغلبية ديال المترشحين يقدروا مثلا يبريباريو جميع الأسئلة إلا هذا السؤال، يقدر ينساه، يقدر ربما غايقول غالبا ما غيسولوني هذا السؤال، ولكن هذا السؤال كنعرف طلبة سولوهم هذا السؤال وانا واحد منهم، مترشحين وانا واحد منهم. السؤال المتعلق بمستجدات التربية والتكوين بالفرنسية، ولكن في هذا الفيديو غادي نكتب لكم الباراغرافات بالفرنسية والشرح والترجمة ديالهم بالعربية. صافي تري بيان. إلا قال لك مثلا باللغة الفرنسية ما هي الإصلاحات التي مر بها المغرب في نظام التعليم، أو مستجدات التربية والتكوين، أو لا سميتو الإصلاحات التي مر بها النظام، التي مر بها المغرب في نظام التعليم، أو ما هي أهم المستجدات التي مر بها المغرب في نظام التعليم. أو كيقولوا لك quelles sont les nouveautés du système de l'éducation de la formation que le Maroc a connu. ما هي أهم المستجدات مستجدات التربية والتكوين التي عرفها المغرب. أو يقول لك ما هي الإصلاحات التي مر بها المغرب في نظام التعليم. quelles sont les réformes que le Maroc a connues au niveau du système éducatif. très bien. غنبداو حنا من الميثاق باللغة الفرنسية. très bien. غتقول لهم depuis 1999 le Maroc l'enseignement au Maroc a connu plusieurs réformes qui ont pour finalité de placer l'élève au cœur de l'opération enseignement-apprentissage. منذ سنة 1999 عرف المغرب مجموعة من الإصلاحات التي تهدف إلى وضع المتعلم في قلب العملية التعليمية التعلمية. مجموعة من الإصلاحات plusieurs réformes التي تهدف qui a pour objet ولا qui ont pour finalité إلى وضع المتعلم de placer l'élève au cœur de l'opération enseignement-apprentissage في قلب العملية التعليمية التعلمية. En 1999, la Charte nationale de l'éducation et de la formation a été adoptée. Cette charte est une étape décisive et avancée dans la réforme de l'éducation au Maroc. Elle est considérée comme une carte de référence et un document pédagogique qui vise à cristalliser le projet de la nouvelle école marocaine. هاد الفقرة كتدوي على كتشرح لنا الميثاق الوطني للتربية والتكوين باللغة الفرنسية. في عام 1999 تم اعتماد لا شارت ايتي ادوبتي، تم اعتماد الميثاق الوطني للتربية والتكوين، وهذا الميثاق هو مرحلة حاسمة ومتقدمة في إصلاح التعليم في المغرب. D'accord. La charte est considérée comme un cadre de référence. الميثاق هو إطار مرجعي. cadre de référence إطار مرجعي. ووثيقة تربوية، حيث هو في الحقيقة وثيقة تربوية، ان دوكيمون بيداغوجي يهدف إلى بلورة مشروع المدرسة المغربية الجديدة. ها هو الباراغراف اللي متعلق بكوا بلا شارت ناسيونال دو ليديكاسيون اي دو لا فورماسيون. تري بيان. شكون اللي جا من بعد لا شارت ناسيونال دو ليديكاسيون اي دو لا فورماسيون؟ هي شنو؟ لو ليفر بلون. تري بيان. En 2002, le ministère a publié le livre blanc, qui est un document qui vise à revoir les programmes et à les mettre à jour dans le contexte des choix et des recommandations de la charte. غادي نشرح لكم هذا الباراغراف. في عام 2002 تم إصدار الكتاب الأبيض.
وهو وثيقة تهدف إلى مراجعة البرامج وتحديثها في سياق الاختيارات والتوصيات الواردة في الميثاق. تخي بيان. يعني هذا الكتاب الأبيض يعني هو واحد الوثيقة اللي جات يعني الهدف ديالها هو مراجعة المناهج، يعني وضع مناهج جديدة بالنسبة للسلك الابتدائي، السلك الإعدادي والسلك الثانوي. يعني كاين يعني تحديث على مستوى المضامين، تحديث على مستوى القيم، يعني شحال من حاجة. داكوغ. يعني في هذا الكتاب الأبيض هو اللي جاب لنا لي زوريونطاسيون بيداغوجيك. يعني هو اللي جاب لنا لي زوريونطاسيون بيداغوجيك اللي فيها القيم، المضامين، المحتوى المدرسي، يعني لي كومبيتونس اكيغير chez les apprenants، يعني الكفايات التي ينبغي يعني أن يكتسبها المتعلم. يعني شحال من حاجة. يعني هاد لو ليفر بلون هو اللي جاب لنا لي زوريونطاسيون بيداغوجيك اللي فيها يعني فيها حتى لو بروفيل دونطري، لو بروفيل دو سورتي. يعني البروفيل دونطري هو ما يكون عليه التلميذ في بداية كل سلك. بروفيل دو سورتي يعني ما ينبغي أن يكون عليه في نهاية كل سلك. يعني ينبغي أن يكتسب مجموعة من المعارف، مجموعة من الكفايات، يكتسب شحال من حاجة. هادشي كامل كاين في لي زوريونطاسيون بيداغوجيك. وهاد لي زوريونطاسيون تدار يعني في ديك الفترة ديال فاش داروا لو ليفر بلون. لو ليفر بلون هو اللي جاب لنا هاد لي زوريونطاسيون بيداغوجيك. الهدف ديال لي زوريونطاسيون بيداغوجيك وهذا لو ليفر هو غوفوار لي بروغرام، يديروا يعني إعادة النظر في هاد البرامج والمناهج الدراسية وتحديثها. يعني تحديد المضامين، القيم، الكفايات، شحال من حاجة. داكوغ. تري بيان. مانتونون فوالا بور لو ليفر بلون. يعني من بعد الكتاب الأبيض غيجي البرنامج الاستعجالي. En 2008, le ministère de l'Éducation nationale a lancé ce que l'on appelle le plan d'urgence. Le plan d'urgence هو يعني البرنامج الاستعجالي qui était une feuille de route qui décrit les étapes pratiques à respecter pour réformer le système éducatif. في عام 2008 أطلقت الوزارة الوصية ما يعرف باسم البرنامج الاستعجالي. يعني البرنامج أو يعني ديك الخطة أو البرنامج الاستعجالي أو المخطط الاستعجالي، والتي كانت بمثابة خريطة طريق التي تحدد الخطوات العملية التي يجب اتخاذها لإصلاح نظام التعليم. تفهمنا؟ يعني هذا البرنامج يعني بعد عدة يعني ملي واجه النظام التعليمي بالمغرب عدة مشاكل، يعني جا هذا البرنامج باش لتدارك يعني ذوك التعثرات اللي كاينين في النظام التربوي. يعني ووضع يعني هذا البرنامج هو بمثابة واحد الخريطة، يعني خريطة الطريق، une feuille de route qui décrit les étapes pratiques التي تحدد الخطوات العملية التي يجب اتخاذها لإصلاح نظام التعليم. تفهمنا؟ لو بلان ديرجونس، البرنامج الاستعجالي. كنحاول ما امكن كل حاجه كنديرها غير 4 دستور 5 دستور، يعني باش يمكن لكم يعني حيت غالبا ما بقى والو. يعني الشفوي يعني ضروري خصكم يعني تحفظوا هاد لي باراغراف يعني من باب الاحتياط فقط. داكوغ. تري بيان. من باب الاحتياط حيت يقدروا مثلا يسولكم بحالي انا راه غير غفلوني انا، ولكن الحمد لله تداركت يعني الموقف وجاوبت. هذا ما كان يعني حيت بعض الاسئله كيكونوا صراحه مفاجئه. تري بيان. من بعد البرنامج الاستعجالي غيجي سميتو شنو سميتو الرؤيه الاستراتيجيه. Les dernières étapes de la réforme de l'éducation au Maroc ont été inaugurées par le Conseil supérieur de l'éducation et de la formation et de la recherche scientifique sous le titre de la vision stratégique pour la réforme de l'école marocaine allant de 2005 à 2030. يعني آخر مراحل الإصلاح التربوي بالمغرب هي يعني التي افتتحها المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي، هو الكونسي سوبيريور دو ليديكاسيون دو لا فورماسيون اي دو لا ريشيرش سيانتيفيك، المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي.
تري بيان. هو اللي فتح لينا هاد يعني آخر مراحل الإصلاح التربوي بالمغرب تحت عنوان الرؤية الاستراتيجية. الهدف ديالها سي لا ريفورم دو ليكول ماروكين، يعني كتمتد ما بين الون دو، تمتد يعني بين 2015 و 2030، يعني رؤية بعيدة المدى. تري بيان. هاد لا فيزيون استراتيجيque il vient pour faire des ajustements et régler les problèmes ou bien régler les anomalies qui entravent les réformes précédentes. الهدف ديال هاد الرؤية الاستراتيجية هو يعني إجراء تعديلات ومعالجة المشاكل التي تعيق الإصلاحات السابقة. يعني هذا هو الهدف يعني ديال الرؤية الاستراتيجية، ولا زال معمولا بها حتى الآن. الهدف ديال هذه الإصلاحات كاملة يعني يعني الهدف ديال يعني مبنية على أساس واحد، ألا وهو يعني بلاسي لابرونون au cœur de l'opération enseignement apprentissage، وضع المتعلم في قلب العملية، يعني العملية التعليمية التعلمية. c'est-à-dire l'apprenant il doit être un élément central، خصو يكون واحد العنصر الأساسي يعني في العملية التعليمية التعلمية pour privilégier son autonomie، يعني باش تكون عنده واحد لوتونومي دو لابرونتيساج. داكوغ. المهم هذا ما كان. المهم انت باش غتبدا تقول لي مثلا لو ماروك ا كوني اون سيري دو ريفورم، يعني المغرب يعرف مثلا اون سيري دو ريفورم، واحد السلسله ديال الاصلاحات او نيفو على مستوى دو سون سيستيم ايديكاتيف النظام التعليمي، يعني ومن بعد كتقول ليه لا بروميير دي شوز كذا وكذا وكذا، بلا ما تقول ليه داكشي ديال 1956 بدا ديريكت 1999. تفهمنا؟ يعني بدا ديريكت قول ليه داكشي باختصار. الا قلت ليه غير هادشي راه صافي غايقول لك مزيان. داكوغ، يعني غايقول لك مزيان، يعني ما تكثرش سميتو. المهم هذا ما كان. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم. ما تنساوش يعني تبارطاجيو او ماكسيموم هذا الفيديو sur les réseaux sociaux فيسبوك و واتساب، mais également avec les intéressés. المهم يعني ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة، يعني حيث كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة يعني من هنا لقدام ان شاء الله غنحاول ما امكن يعني نلوح يعني فيديوهات مكثفة ومتنوعة كتخص شحال من حاجة. يعني كتخص تعلم اللغة الفرنسية، غنحاول نجيب لكم اسهل الطرق لتعلم اللغة الفرنسية من الصفر دو ا زد، من الصفر الى الاحتراف. يعني مرة غنحاول ما امكن يعني ندير سلسلة ديال الفيديوهات فيهم شرح نصوص، مثلا قصص دي كونت ميرفيو، لي زيستوار اون فرونسي، غير شي حاجة بسيطة 10 سطور، يعني نشرح لكم الباراغرافات، نشرح لكم طريقة تركيبة الجملة، يعني شحال من حاجة. داكوغ. نقدر ندير مثلا سلسلات على لي برودكسيون ايكريت، يعني باش نستهدف صحاب السيزيام المهم صحاب الليسي، حيت برودكسيون ايكريت كاينه في الساكيام والسيزيام والواك. يعني غندير سلسله ديال لي فيديوهات لي زافونتاج لي زانكونفينيون دو الانترنيت، لي فينومين سوسيو، شحال من حاجه. داكوغ. يعني غنحاول ربما نقدر ندير مثلا سلسله ديال لي كومونتير كومبوزي، كاع دوك لي كومونتير لي كومبوزي اللي درت نقدر نخص يعني ندير كل كومونتير في الفيديو. داكوغ. يعني شحال ما سيت وانتم كذلك تقدروا مثلا تقترحوا عليا سلسلات، يعني نديرهم من هنا لقدام ان شاء الله، علاش لا. المهم اي حاجه عندكم فيها صعوبه متعلقه بالفرنسيه عامه يعني اون جينيرال، كتبوها ليا في الكومونتير، انا كنقرا اغلبيه الكومونتير. والكومونتير اللي ما جاوبتو يعني اسمح لي، حيت كنطلع غير على المينيموم الماكسيموم. داكوغ. يعني كنطلع غير على يعني ما كنطلعش على يعني غير شويه وصافي، وكنجاوب على الاغلبيه ديال لي كومونتير. هذا ما كان. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم. كما قلت لكم ما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا يعني هذا الفيديو في سميتو في لي ريزو سوسيو. وما تنساوش انكم ديروا يعني لايك باش يتركوموند الفيديو لدوطخ بيرسون. داكوغ. و يعني الى عجبك هذا الفيديو يعني دير لي ان كومونتير، ان بتي كومونتير. داكوغ. المهم
المهم من هنا لقدام غنحاول ما أمكن، يعني كما قلت لكم ندير 2 فيديوهات ولا 3 الفيديوهات كل نهار، يعني باش حيت شحال هادي ما لحت يعني لي فيديو. المهم من هنا لقدام غنحاول نكثر الفيديوهات إن شاء الله، بالتوفيق إن شاء الله. au revoir à très bientôt.